صديق ايوه عبي 10. اوكي. دخل جوا ها، ما في كب برا ها. ابشر ابشر كله كله جوا. ما في كوب يا شيخ، ما في خوف ما في خوف. يلا تلعب فل 40 ريال. ليش 40 ريال؟ اول 10 ريال فل يا اخي. ما في عشان انا نحب ندير فلوس زياده. شغل الموت ها؟ ما عندي الا 10. كم فل 91 يا 70 الله لعبه. قال بنزين وقال. هيا بينا يا يزن. انتظروني انني قادم. صديق عبي فوله. صديق كيف 6000 راتب؟ اول كان في 4000 فول. والله حرام الدنيا في تغير يا صديق. انت ما في احساس صديق. صديق انا ما في مصر. شبت بضلوعي نارحة يما الحب يما محبوب. والله ما عاد في بزاري يا صدق. او معليش. يما الحب يما. محبوبي جو ضلوعه حاجاوي ما ضمه شبت بضلوعي نارحة يما الحب يما محبوبي جو ضلوعه حاجاوي. Feeling used, but I'm still missing you, and I can't see the end of this. Just wanna feel your kiss. سنفور وينك يا اخي؟ من اليوم انا مقطوع عند الباب. شايك يا علة انزل انا تحت. يا ولد سيارتك وين؟ سيارة مين يا مخلوق؟ البنزين دحين غالي، امشي اركب تاخرنا على العيال. احمر فل يا ابو ديك. الله علي والله لو نزل شوي. نعم. اعطينا مما اعطاك الله. ما في الا 100. عندي صفر. 20 لك امسك. 80 لي. ما شاء الله على كيفك تتحكم في فلوسي. احمد ربك الاسعار ارتفعت. هذه سوقه. تعال ابو الشباب. ها كيف شحات مركب ثقيل؟ شحات كيوت. والله الطمارين يا بنصير. محمد ما في الا 20 ريال بس. ورا نفرات ورا. يا ابويا كسرت السيارة. ابويا مو كذا، اهدى. ما في فلوسات سعودي؟ كيف؟ اموت شوف. احلى مكة يرون بنور الله. بتشوف النور ها؟ محمد 5 ريال. على 5 وش تسوي؟ بدك امسك. طلع 10 يا اخوي. 15 يا وحش. 15.